بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا سمعوا شهيقا وهي تفور تكاد من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قال لقد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقال كنا نسمع نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم وأجر كبير. وأكن قولكم أو جاروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أنتم من في السماء حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. الطير فوقهم صافا ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإن
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل الذي كنتم به تدعون قل أنتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين